طوني، بدنا نقول لك مساء الخير والف مبروك. اليوم استلامك trophée من قلب ميلودي، اذاعة ميلودي. خبرنا عن شعورك باستلام هال trophée هاي. اول شيء بدي على الميكرو بدي احكي؟ نعم. ولا على الكاميرا؟ على الميكروفون، على الكاميرا. ايه okay. اول شيء بدي اتشكركم، بدي اتشكر اذاعة ميلودي، بدي اتشكر كل اللي صوتوا. شعوري كثير حلو، اعطوني يعني هذا بيعطيك زخم زايد وثقه زايدة. ان شاء الله نكون على قد الثقة اللي اعطونا اياها، وان شاء الله كل سنة نقدر نحقق نجاح مثل ما حققنا هالسنة. حضرتك بتعرف بالوسط الاعلامي والفني بنفس الوقت انه اليوم في كثير جوائز وكثير استفتاءات، قديش بتعطي المصداقية اليوم للتصويت اللي قامت فيه ميلودي، وخاصة انه كل الناس اللي عم يسمعوا سمعوا الاتصال يعني بالنهاية حتى وصلنا للنتيجة؟ بقول لك شغله، انا ما كثير باثق بالاستفتاءات اللي بتصير، وعندي موقف من هذا الموضوع، بس استفتاء عن استفتاء بيفرق. مش لاني انا حصلت على الجائزة، لا، اليوم حصلت عليها يمكن صوتوا 5% او 10%، في راي 90% ثانيين يمكن ما يكون رايهم من راي ال 10%، بس انا اللي سمعته وتابعته عبر المحطة لقيته بعده افضل بكثير من بعض استفتاءات وجوائز عم تنعطى طابع رسمي وغطاء رسمي باماكن اخرى. نعم. فلهالسبب قبلت اني اجي استلم الجائزة. قد ايه بتعني لك جائزة الجماهيرية اليوم؟ هي كل شيء. نعم. هي كل شيء. نحن سمعنا انه في برنامج جديد عم تحضر له، ممكن نكشف عنه؟ لا، لا، ما في. ابدا؟ هلا بدنا نشوف. فقط اشاعة يعني. ما بعرف شو وصلنا. نحن بدنا نشكرك، واخر Thank you. كلمة لخبر عاجل، شو بتحب تقول؟ بدي كمان لكم مبروك على الموقع. تسلم. ودوام التوفيق ان شاء الله. شكرا لك.